السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وسعادة ونعيم الدارين الدنيا والآخرة. في أخ كريم جزاه الله خير، تواصل معايا، هو من أحد الدول العربية، فبيقول لي يا ريت بس نبذة عن التوكسيك بيبول وكيفية أو استراتيجية التعامل معه. أنا قلت قبل كده إن التوكسيك بيبول هم أشخاص، أو التوكسيك ريليشن شيب هم أشخاص بيسمموا النفسية، الحالة النفسية، بيسمموا الحالة الجسدية. الجسد بعد كده قد يمرض بسبب كتر التعامل مع التوكسيك بيبول أو الأشخاص السامة داخل التوكسيك ريليشن شيب أو داخل العلاقات السامة. التوكسيك بيبول مشكلتهم إن هم قلت قبل كده إن الكلام اللي بيطلع من حضرتك بيطلع بذبذبات وبيطلع بطاقة. هذه الطاقة بتصدر للشخص اللي هو قاعد مستمع، أو مصدر لحضرتك. التوكسيك بيبول بيصدروا لحضرتك أو بيصدروا لحضرتك هذه الطاقات السلبية التي تؤثر على الحالة النفسية، وقد تؤثر أيضا على الجسد بعد ذلك. عندنا أنماط كثيرة بتحمل سلوكيات التوكسيك بيبول، منهم الأشخاص السلبية ومنهم الأشخاص السيكوباتية أو النرجسية. مشكلة التوكسيك بيبول إن أنت يعني تلات أرباع الناس اللي اتكلمت في موضوع التوكسيك بيبول أو التوكسيك ريليشن شيب قالوا نقطع العلاقات معاهم مباشرة، وده كلام ما ينفعش. لازم إن أنا أنصح مرة واتنين وتلاتة، لعل وعسى يعني إن هو يكون عنده الإدراك والمعرفة. ما تنصحش في الحالة ديت، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، وعليك إن أنت تقطع العلاقة مباشرة. ولكن علي إن أنا أنصح مرة واتنين وتلاتة، لأن تلات أرباع التوكسيك بيبول هو ما عندوش الإدراك والمعرفة إن هو بيمارس أفعال سامة بمعنى الكلمة. وكان يعني من ضمن الحاجات اللي بيعاني منها الأشخاص اللي هي بتكون مع التوكسيك بيبول بشكل مستمر، هو المصطلح اللي كانت أستاذة كبيرة أطلقته، اللي هو التعثر الاجتماعي. بيكون لديهم حاجة اسمها التعثر الاجتماعي أو الحماقة الذاتية أو الحماقة الاجتماعية. الحماقة الاجتماعية دي للأسف الشديد دي سبب من أسباب تفكك الأسر في العلاقات الزوجية للأسف الشديد. الحماقة الاجتماعية بنعاني منها أيضا لدى سلوكيات بعض الأشخاص، إن هو بيحاول يقلل من الكلام اللي هو بيسمعه، أو بيحاول يقلل حتى من الأفعال. ده بيتميز بسلوك يطلق عليه الحماقة الاجتماعية. أيضا التعثر الاجتماعي، وهذا التعثر الاجتماعي ده بيكون أيضا اللي احنا بنقول عليه ما بين قوسين مدب، بيدب الكلام أو بيحدف الكلام. صديقة لحضرتك متجمعين مع بعض ومعاكوا الأصدقاء، فحضرتك داخلة ايه ده انت تخنتي ليه كده، انت شكلك بقى وحش ليه كده. ده اسمه تعثر اجتماعي. حاجتين النقطتين دولت مهمين جدا، والمصطلحين مهمين جدا. فلازم ان احنا نعالج، وما ينفعش ان انا اقطع العلاقة مع التوكسيك بيبول بشكل مباشر. لازم ان انا انصح مرة واتنين وتلاتة. اسعد الله اوقاتكم بكل خير وسعادة ونعيم الدارين الدنيا والاخرة.